كذا يبدأ فانا جن هذا حري زمان كاجن كم سنة وضع خمسي شامبل فرط عليه فهل هاي عرفت كاي لوجستيك بنبري شامبل كرط عليه ولا أنا خمسة فرط ما عدا هاي زخر لك يا مدري تاريخ بصوتي مسكري بلوسي عجيب نتم حدا بحدا زرزري انبيني ملكي زغلو مرات قال لي ناس ساقيوم توم بصوتينا في قيوم هاي هاوني بصوتي عبي كميكن زلخوم كلدي نصارو عويني كاوغوني مستفلخوم إلكم مودن سخمك سبل مسوائي سفيخوم مكانا حمد أكيخوم هيوت كالسين تزكي بعلا تابيلا زياد هذه أسمه جبناي عندي درجة خوينو رين لا تتقصى أطعنا تسوي بسايس أنا نزيم يمصرو بزحفة لازم نرى الحلينا زي خولو أو قهري خونا بحلم ليتي